الحقيقة اليوم بدينا واحد، الى لاحظتوا من البارح 12 الليل بدينا واحد الحملة تواصليه للاحتفال بهذه الذكرى هذه ديال 87، اللي هي الى قريتوا المقال اللي تكتب واللي كان هذاك، هو تيعبر فيه على واحد التاريخ زاخر برجالات والقاب وبنموذج رياضي اللي كان دائما هو القاطره ديال كره القدم الوطنية، كوسيلة من وسائل التربية، كوسيلة من وسائل التكوين والتاطير، وعاد الرياضة من بعد. اذا اليوم ملي كنتكلموا على المؤسسات الوداد، هي مؤسسة شاملة، اولا عند بتاريخها، برجالاتها، بحاضرها وبمستقبلها الزاهر، لانه اليوم نحن مقبلين على مرحلة جديدة. ملي تكلمنا وعطينا الشعار ديال نحو نموذج رياضي جديد، ما كانتش الانشاء، داكشي علاش ساكتين. نحن نحضر برنامج طموح جدا اللي غادي نعلنوا عليه في القريب العاجل ان شاء الله، واللي غادي يكون شامل وغادي نبشروا به الوداديين.